دي task word open the file .rtf. هنروح على support files نلاقي اسمها evidence G14. طيب make sure that your name center number and candidate number will appear. طبعا ده الهيدر والفوتر، فهنروح هو ما قالش هنا هيدر والفوتر فانا هخليها في الهيدر. ادي insert header blank 3 columns. هنا النيم اكتب، وهنا center candidate number، واعمل close للهيدر والفوتر. make sure that save this evidence document as. طبعا لو عايز اغير النيم يبقى save as اللي هي F12 F12 من الكيبورد يديلك save as، وادي الباث بتاع الايفيدنس. وهنا النيم اولا التايب مش هيبقى RTF هيبقى دوكيمنت. النيم G8 اسمك evidence، يبقى هنا النيم G8 واسمك وبعدين كلمة ايه evidence. in your work area في نفس السبورت files. this will be a new folder on desktop. هيكون على الديسكتوب folder باسم تمام. يبقى هنا هتعمل فولدر الاول اسمه G8 block test block 5 test واسمك. طيب يبقى تاني save as تاني، هتروح على الديسكتوب بعدين هتعمل فولدر تسمي الفولدر زي ما هو طلب منك واسمك، وتدخل جوه الفولدر ده دبل انترز وتكتب برضو الفايل نيم. يبقى الفايل نيم ده الفولدر نيم ده. you will need this file later. هنحتاج الفايل ده. you are now going to edit information sheet about NES Adventure Centers using suitable software package to load the file .rtf. طيب ده suitable software package اللي بيعمل loading للRTF. اعمل O control O و open من الكمبيوتر وبعدين browse. اروح بقى على السبورت فايلز، هاجي هنا اخد الباث كنترول سي، هاجي هنا احط الباث كنترول في. كده انا رحت على الباث. تقريبا هو عايز اخليني افتح evidence ولا افتح G14 فلاير. يبقى انا هسلكت الفايل ده الفلاير. البيج سايز A4 والاورينتيشن بورتري. طيب اول حاجه اعمل سيف از عشان ده السبورت فايلز اخليه دوكيمنت، دي مهمه عشان ما يفضلش .rtf. وهنا اسمك، واشتغل على انه دوكيمنت مش RTF. يلا بيج لي اوت السايز هيبقى A4 والاورينتيشن بورتري. بعد place screenshot evidence of the A4 page size setting in your evidence document. هو عايز دلوقتي سكرين شوت لل A4 page size. طيب افتح البيج لي اوت وهات السنابينج تول وقبل ما تدوس نيو افتح بس السايز وبعدين نيو. تمام. او هات فايل وبرنت عشان خاطر بس البيج سايز تبقى باينه. يلا خد سكرين شوت نيو اهي كده. انا موضح له ان البيج سايز A4. دي هتبقى في الايفيدنس اللي احنا لسه عاملينه، فهنعمل كوبي للايمج دي كلها. ده الايفيدنس اهو بيبر سايز اورينتيشن سكرين شوت هير. يبقى انا اجي هير واعمل بيست. ده اول سكرين شوت واعمل سيف. السؤال اللي بعده عايز التوب والبوتوم مارجن 2.5 سنتي. طيب ارجع باك من بيج لي اوت مارجنز كاستم مارجنز. التوب 2.5 2.5 و
وما تنساش تكتب سنتيمتر سي ام، والبوتر برضو بوتن سنتيمتر. ما تقولش اوكي دلوقتي علشان هنا في الليفت والرايت 2، يبقى هنا الليفت 2 سي ام. ما تنسى لازم الميجرمنت يونت 2 سي ام. ده المارجنز اللي هو عايزها. بليس سكرين شوت برضو عايز ايفيدنس للمارجنز، يبقى لازم تفتح تاني المارجنز كاستم مارجنز وتاخد سكرين شوت من المكتوب بالسنابينج تول نيو. تاخد سكرين شوت كده موضح فيها المارجنز الأربعة، تاخد السكرين شوت دي كوبي، ترجع على الايفيدنس set المارجنز هنا، يبقى paste هنا. ده كده تاني سؤال. ثواني undo. هقرب بس هنا مثلا وpaste. اوكي تمام. اللي بعده طبعا ده انا خدت سكرين شوت بزيادة، فانا ممكن اعمل كروبنج علشان التكست اللي باين ده. السؤال اللي بعده save the document with a new name. هنا الدوكيمنت هنعمل له save as، هنسميه G14 flyer your name 001. يبقى هنعمل save as اللي هي في 12. cancel. استنى اعرف الفولدر in your working area، يبقى خلاص الفولدر اتعرف. F12 paste، بس هنا اتغير دي لاسمك. تمام 001 document، ما تنساش مش RTF in your working area، وادي save. place and the header، حط الهيدر على الشمال اسمك والتاريخ على اليمين. اوكي يلا نفتح الهيدر والفوتر. ادي insert header blank 3 columns، هنا اسمك وهنا الديت، يبقى date and time. select الفورمات الانجليش الكالندر ويسترن وادي اوكي. السؤال اللي بعده place in the footer، عايز في الفوتر البيج نمبر اوتوميتد على الشمال والسنتر نمبر والكانديديت على اليمين. اوكي يبقى ادي insert footer blank 3 columns على الشمال الاوتوميتد بيج نمبر، والبيج نمبر اهو من الديزاين. بيج نمبر في المكان اللي انا واقف عنده اللي هو current position، وادي البيج نمبر. وعلى اليمين السنتر نمبر والكانديديت نمبر اي ارقام. make sure that all alignments match. فعلا انا مشيت يمين وشمال زي ما هو طلب، left aligned وال right aligned. make sure that the headers and footer are displayed in all pages. فعلا اي معلومة في الهيدر والفوتر هيبقى باينين في كلهم. طيب كده الهيدر والفوتر خلاص، فبقفل الهيدر والفوتر. للعلم طالما دي مش عايزها رايت كليك واديت الفوتر، سيلكت كده وديليت من الكيبورد. برضو بالنسبة للهيدر select و delete close header and footer. at the start of the document enter the title. عايز يكتب التايتل ده في بداية الدوكيمنت. اوكي copy. في بداية الدوكيمنت يبقى لازم اجي هنا before و enter و above line او above arrow و paste. ده الهيدر. اعمل له formatting طبعا. center 30 italic، center 30 italic. اوكي ادي center وادي 30 وادي italic بالمنظر. below the title add the subtitle produced by واسمك وفول ستوب. السبتايتل او السب هيدر معناها تيجي بعدها produced by واسمك، ده سب هيدنج. هنشوف برضو الفورماتنج left و 18 bold و underline، left و 18 bold و underline. ادي 18 وادي bold و underline و left. اوكي السؤال اللي بعده التايتل and subtitle serif font. طبعا serif يعني with edges
اللي هو تايمز نيو رومان، فالاتنين دول هيبقوا تايمز نيو رومان. هما فعلا with edges لو تاخد بالك تايمز نيو رومان، هما اصلا الليترز فيها edges اهي. Format the text from the subheading activities so that this subheading and all following text is displayed in two equally spaced columns with 1 centimeter spacing between the columns. عايز من بعد السبهيدنج من أول كلمة activities عايزهم يقسمهم ل 2 columns. هنيجي هنا من بعد activities اهي، هي activities included ولا لأ؟ format the text from يبقى included، خلاص. يبقى من أول activities كده لغاية الآخر من page layout هيكونوا 2 columns. طب والجاب اللي ما بينهم أو الspacing 1 سنتيمتر يبقى more columns. الspacing هنا 1 cm، متنساش الميجرمنت يونت ده 1 سنتي. set all the body text to full justified. كل التكست يكون من alignment justify متساوي الأطراف 11 size اهي 11 في السايز. sans serif يعني without curves اللي هو الكاليبري أو الاريال without curves، الحروف ما فيهاش أي curves. single line spacing ادي ده line and paragraph spacing. single يعني 1، double يعني 2. identify the 8 subheadings in the document and make them all. subheadings الحاجات اللي هي facilities accommodations، subheadings اللي هي العناوين الفرعية. طيب هوريك ازاي ننسقها كلها. هنسلكت واحد بس منهم central line bold underline ادي center bold underline serif يعني times new roman 14 size 14 size. هتسلكت السب هيدنج ده دبل كليك على الفورمات بين. دبل كليك ليه؟ عشان يفضل الفورماتنج شغال معاك، مش هتقف. بص لسه شغاله اهي معايا، لسه اهي شغاله معايا، فدبل كليك هتفضل شغاله معاك عشان تعمل ابلاي على كل السب هيدنج المتاحه اهي يمين وشمال. طبعا خلصت، روح اخيرا كليكه واحده بس كده انت قفلتها تمام. make sure there is a single 11 point line space after each paragraph. السبيسنج اللي بعد كل باراجراف عايزه 11 نقطة، عايزه 11 نقطة. هتسلكت برضو من بعد هنا من اول activities لغاية الاخر. من باراجراف هتروح على spacing after وهتحط هنا 11. ده هيخلي مسافة 11 بعد كل باراجراف عن التاني. طبعا ال 11 point space after each paragraph of the body text and after each subheading، واحنا برضو عملنا select على subheading وعملنا apply عليه. دلوقتي هنفتح الفايل اللي اسمه CSV يبقى Excel G14 course وهنعمل insert content as a table on the first page. هناخد الجدول الموجود هنا وهنحطه كتيبل في الوورد. طيب هروح على support files، هدور على G14 course، هلاقي هناك excel file او table. هاخد التيبل ده copy، هو طلب مني اعمله paste بعد الكلام after these include. هدور هناك على these include control F عشان ادور على these include. بعمل find بس لقى one result اهي. بعد these include لما لقاها بعدها اعمل paste للتيبل. بعد ما عملت paste للتيبل save عشان الشغل ما يضيعش. افتح الفايل اللي اسمه G14 course دي خلاص.
delete the third column with the heading level. عايز الكولوم التالت هيتمسح. الاكسل كده خلاص ملوش لازمه، انا خدت منه التيبل. الثيرد كولوم اللي ليه كلمه level select الكولوم وباك سبيس اوكي، مسح لك الكولوم. format the text in the table as body text. البادي تكست ده هتاخده فورمات بينتر علشان تابلاي على التيبل عشان يبقوا نفس السيتنج نفس الفورماتنج. adjust the column width so all the data displayed in one line. هنا الداتا دي ظاهرة في one line تمام، مفيش راب، مفيش ان كلمة نازلة سطر لتحت. out select التيبل من layout auto fit column width auto fit to content، ان هو يخلي يضيق الجدول على قد الكونتنت. فلو في كلمة رايحة على سطر جديد امسك الكولوم بتاعها ووسعه، بس مفيش فانا هعمل undo. format the top row. عايز التوب رو يبقى bold و underlined. التوب رو اللي هو ده bold و underlined. خلي بالك في هنا غلطة ان فعلا دي عاملة راب، فانا هسلكت كده واحاول اوسع. هي تقريبا دي سيل ودي سيل، يعني انا لو عملت كده ورحت على ديزاين والبوردرز وعملت بوردرز هيبان فعلا دي سيل ودي سيل، فكده تمام. undo. هنا في كولوم زيادة كده لما عملت show all borders في هنا ايه زيادة، يا اما ان لما انا وسعت اوكي يبقى ده بس زيادة، يبقى انا سلكت كده وباك سبيس مسحته، وبعدين ارجع تاني الغي البوردرز. central line over the three columns. central line الهيدر طبعا يعني الفيرست رو central line. متهيألي دي مش تبع الهيدر رو، دي خليها زي ما هي ولا ايه؟ نخلي دول merge كل دول ولا نمشي زي ما هو عايز على central line خلاص. make sure the table first fits within the column. هو فعلا fits within the column، يعني الكولوم مش معديه. طبعا متنساش ان الدوكيمنت هنا formatted as two columns وده fits within the column. has single 11 point line space above and below. طيب single line spacing معناها ان انت تسلكت اللاين spacing يبقى single واحد، و اللي هو 11 point ديت اللي هي الباراجراف spacing above spacing before 11 و after 11 اوكي. دي تكملة هنا. متهيألي الأخيرة دي ملهاش لازمة، هو single line spacing اللي هي دي مش قصده بيها الباراجراف spacing. display guidelines when printed يبقى هو عايز اللاينز يبقى روح على design borders all borders عشان اللاينز تبان في الطباعة. عايز الايمج اللي اسمها sky G14 sky and place this below the subheading activities. في هنا subheading activities تحته هنا هنروح نinsert الايمج اللي اسمها sky، فهنا عايزين support files ناخد الباث copy نرجع هنا نحط الباث paste sky اهي بعد الاكتيفيتيز او subheading. crop the image to remove the fish on the left hand side. دلوقتي عايزين نعمل كروب للايمج، يبقى دبل كليك عشان الفورمات تبان كروب، وامسك ديت اقص الفش بالشكل ده. فورمات ذا ايمج، خلي الايمج غير السايز الهايت بتاعها خليه 5 سنتيمتر. ادي فورمات وادي الهايت، تكتب 5 cm ما تنساش الميجرمنت ضروري جدا 5 cm. بعدها اللاين ليفت مارجن، هي فعلا ليفت مارجن اهي
aligned with the top of the paragraph starting we offer and make sure the text wraps around the image and the aspect ratio is maintained. aspect ratio is maintained يبقى هنا في الفورمات في السايز تخلي ديت look aspect ratio دي أول حاجة. تاني حاجة عشان تخلي التكست حوالين الصورة لازم تعمل من فورمات حاجة اسمها wrap text square. تمام. طبعا غلط اغير السايز بايدي، هو طلب مني اخلي الهايت 5 وعلشان الاسبكت ريشيو مينتيند موجودة يعني فلما تغير الهايت الويدث هيتغير بالتبعية. وانا عملت الرابينج خلاص ويبقى شكل الصورة. apply bullets to the list centers من اول بريستو لغاية walls eyes bullets، من اول هنا لغاية walls eyes bullets. format the list so that bullets are positioned 2 cm from left margin of the column. يعني البولتد list تبعد 2 سنتي من الليفت مارجن من الكولوم. ده الكولوم ده الليفت مارجن بتاعها، فهتروح على paragraph indentation before من قبله 2 cm، هيبعد 2 سنتي من الليفت مارجن من المارجن الشمال. format the last paragraph of the document to display last paragraph of the document. آخر باراجراف هيبقى ده. طبعا خلي بالك الكلام ده ما كانش سيلكتد معايا، فانا هسلكت كده اجي على الفورمات بينتر عشان ياخد نفس الفورماتنج. اخر باراجراف يبقى ده. outside 3 to 4 point border، عايز بوردر حوالينها، يبقى اروح على من هوم اروح على outside border من 3 ل 4 بوينت، عايز البوينت ده يتغير فهفتح البوردر تاني، اروح على البوردر اند شيدنجز اخلي البوردر الويدث بتاع البوردر من 3 ل 4 نقطة، دي 3 نقطة كفاية. لايت جراي شيدنج، عايز شيدنج رمادي فبروح على شيدنج رمادي من 10 ل 25، ده حوالي 25 ماشي، والاول اللي قبله 15 خليك في 25. 1.5 لاين سبيسنج، وانت عامل سيلكت روح على اللاين سبيسنج ادي 1.5 اهي. replace the word external with the word outdoors wherever it occurs. عايز replace الكلمة external بالكلمة outdoor في كله، يبقى control H عشان replace أو replace اللي هي ديت. عايز replace find what find external replace it with outdoors في كل الدوكيمنت، يبقى replace all. لقالك 3 replacement clause يعني استبدلها 3 مرات. spell check and proofread the document. make sure that tables do not overlap two columns. خلينا نعمل spell checking الأول. spell checking يعني F7. فيزا دي فيزي هي مش معروفة فهي المفروض visit. هو بس الكلام تكملته هنا فهو مش موجود الكلام. الكلام ده هاخده كات، هاجي هنا اعمل بيست. تمام بالشكل ده. اما البوكس ده هيتمسح. البوكس ده هعمل سيلكت عنده هنا، اروح على الشيدنج اقول له نو كالر، وده برضو هعمل نو كالر. البوردرز هفتح البوردر واقول له نو بوردر عشان يبقى البوردر بس ايه على هنا بس. هقفل الجرامر هدوس F7. اوكي مجدي دي نون فهتعمل add to dictionary هتضيفها في القاموس علشان ما يعترضش عليها تاني. ديت noun qualification برضو noun فهتعمل لها يا add يا ignore.
كده مفيش mistakes تاني. Ctrl S عشان save. tables not overlap، هو فعلا مفيش table جاي على كلام او كده، او مفيش table مقسوم على صفحتين، وادي الدليل اهو، مفيش table مقسوم على صفحتين. paragraphs with borders are not split over 2 columns or pages. فعلا دي لسه مصلحها، ما كنتش اعرف بس صلحتها. كانت كلمة اللتر تي واور ويب سايت كانوا على باراجراف جديد، فانا صلحت كلمة فيزيت وعملت كات لاور ويب سايت، حطيتها في نفس الباراجراف ومسحت الفورماتنج. البولتد ليست مش مقسومة على 2 columns. widows orphans معناها ما يبقاش في باراجراف ابتدى في بيج واتقسم وراح تكملته على بيج تانية، يعني الباراجراف ده كله مع بعض، الباراجراف ده كله مع بعض ما اتقسمش او ما كملش على بيج تانية. there are no blank pages، ما فيش blank pages، ما فيش صفحة فاضية. الفورماتنج فعلا consistent شبه بعضه. save and print، تعمل save و print.